أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear family members from around the world, we're gathered here to do a majlis for the silent sahab of Marhuma Nazma bai Gulamabbas Rajani. We'll start with Hadith Iksa by Hussein Walji, and then followed by Surah Yasin by Hussein Rajani. I would like you to recite a loud salawat and invite Hussein Walji to recite Hadith 6 by Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله وتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام
يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وابنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي الثاني يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. Asante Hussein, thank you for that recitation of Hadith Qissa. Now I'd like to invite Hussein Rajani to do Surah Yasin. Can I request you to recite loud salawat? Allahumma salli ala Muhammadin wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأذذنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربه وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محذرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون الكريم
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل السابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريك لهم ولا هم ينكذون إلا رحمة منا ومتاعا إلهين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها مؤردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مركدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننخسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون
وما فلا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محذرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة. Thank you for that beautiful recitation, Hussein. We'll now have Surah Mulk by Al-Yaskar. If I can ask you to recite a loud salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع السماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور ثم ارجع البصر قرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمسابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نذر الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه أليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نظير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبزن
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في أتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you for that recitation, Yaskar. We'll now have two marsiyas, the first by Zain Labidin, followed by one by my dad. If I can request Zain Labidin to start with the first marsiya, bar Muhammad wa ali Muhammad salawat. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ہائے زینب لٹ رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو ہائے زینب لٹ رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو سوئے کوفہ جا رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو میرے ہاشم کے جوانوں ظلم سے ہم کو بچائے نوک نیزہ سج چکی ہے بیویوں کی ہم پہ ہر شے رو رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو ہم کو درڑوں سے بچائے کوئی ایک تو سن لینا دشت غربات کر رہی ہے آج ہم پر خود بھی گریا میری دنیا لٹ گئی ہے
عزیزو تم کہاں ہو، جس کو محمل میں سجا کر لائے تھے میں ہوں زینب، اپنی نگرانی میں رکھ کر لائے تھے میں ہوں زینب، آج تنہا ہو گئی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو، میرے بابا میرے بابا شمر مجھ کو ہے ڈراتا، سوئے مقتل روک کے دیتی ہے صدا میری سکینہ، خاک پہ سو نہ سکی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو، ہائے زینب لٹ رہی ہے اے عزیزو تم کہاں ہو۔ صلوات اللہم صلی علی محمد الفاتحہ۔ محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی۔ جتنے بھی مصائب ہونا گھبرائی ہو زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی ہو زینب، عاشور کے شب آئے علمدار تمہیں ہو، اس قافلے کی قافلہ سالار تمہیں ہو، بچوں کی خبر لیجیو بیلائی ہو زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی ہو زینب، کھو جائے سکینہ تو اسے ڈھونڈ کے لانا، ہو باپ کے سینے پہ تو آہستہ اٹھانا، بابا نہیں اب آئیں گے بہلائی ہو زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی ہو زینب، لے جائے اگر شام کے دربار میں شامی، تنزیل کی خاطر پائے سجاد گرامی، تم سات بھتیجے کے چلی جائی ہو زینب، ہر ظلم و ستم
شان سے جائی او زینب، جب شام کے بازار سے سر ننگے گزرنا، گھبرا کے ستم سے کبھی فریاد نہ کرنا، بس بھائی کا سر دیکھ کے رہ جائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، خیموں میں لگے آگ تو عابد کو جگانا، چھن جائے ردا سر سے تو آنسو نہ بہانا، قیدی بھی بنائے تو چلی جائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، روئیں گی میری یاد میں دن رات سکینہ، مر جائے گی زندان میں گٹ گٹ کے سکینہ، زندہ میں معصومہ کو دفنائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، قید ستم شام سے جب چھوٹ کے جانا، روداد عالم نانا کے روزے پہ سنانا، دروں کے نشامہ کو دکھلائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، شیعوں کو میرے دیجیو یہ آخری پیغام، جس وقت میسر ہو تمہیں پانی کا ایک جام، تربت پہ میری فاتحہ دلوائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، ہم حیدری ماتم کے لیے آئے ہیں بی بی، اشکوں سے لکھے نوائے غم لائے ہیں بی بی، محشر میں شفاعت کے لیے آئی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، جتنے بھی مصائب ہونا گھبرائی او زینب، ہر ظلم و ستم شان سے جائی او زینب، الا لعنۃ اللہ القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. الفاتحة. بسم الله. Thank you for those recitations, Zain al-Abidin and Papa. We'll now have a short majlis by Kazim Ismail. I would like you to invite him with a loud salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Let us all begin with another Surah Al-Fatiha with a special thought in our mind of the Marhum Yahifwa Al-Fatiha. As we are approaching the stage in the year, the month in the year where we commemorate the loss of Abu Abdullah, his tragedies, who better to remember today than the one who felt the most pain over his loss, none other than his mother, Sayyidah Zahra alayhi salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين رحمة للعالمين مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المأسومين المذلومين المنتجبين المحديين لا سيما بقية الله في الأرض أرواحنا له الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد. My beloved family, in these coming months we will experience Muharram in a condition, in a place we have never experienced such a period. Muharram is the time where us Shi'as can strengthen the wilaya we have with Ahlul Bayt, strengthen the wilaya we have under Ahlul Bayt alayhi salam. And this condition, it will most likely, it won't be the same as normal. We won't have masjid as normal. We won't have, the same sort of masa'ib, same sort of majalis, where everyone comes together to show their grief for Abu Abdullah. But nonetheless, we should still keep the same, yet more azadari for Abu Abdullah. Maybe we have more time on our hands. We cannot let the spirit of Muharram die. We cannot let the spirit of weeping over the pain of our Ahlul Bayt let this spirit die, because this is what will keep the wilaya within us. So I beg you that in these coming months, try to build upon the wilaya by keeping the azadari going in whichever way you can. Now let us move on to a short masa'ib of Sayyidah Zahra. What is the masa'ib of Zahra? It is said that shortly after the Prophet ﷺ passed away, Baby Zahra and Imam Ali alayhi salam were in the house, and there was a knock at the door of Zahra. The knock was by a la'een individual. This la'een individual knocked on the door. Zahra answered and said, "What is it?" This la'een individual said, "Give us Ali to give a bay'ah." Zahra said, "No, we will not give you Ali." He said again, "Give us Ali, I will only ask one more time, otherwise I will kick down the door." Zahra said, "No, I will not give Ali." This la'een individual had such corruption in his mind. Zahra never thought that this la'een individual, who was acting so close to Rasulullah, was acting like a believer, who was acting trustworthy, who had the trust of Rasulullah, would abandon Rasulullah and kick down the door of his daughter. This la'een individual kicks down the door of Zahra. But before he kicks down the door, he had to burn the door. The doors were very thick in those days. You could not just kick down the door. So when people of Medina saw smoke rising from the house of Zahra, they thought, why is Zahra cooking? Usually when someone in your family dies, you give them food, for the main priority for them is to mourn over their family member. People were thinking, why is Zahra cooking? When they saw the smoke. But when they came to the house of Zahra, they saw she is not cooking, but the door is burning. When the door was thin enough to kick, this la'een individual kicked the door. For security, they had nails on the door. The nail pierced the skin of Zahra, and then Zahra wails out, "Fizza, wallah, my Muhsin is dead. Fizza, wallah, my Muhsin is dead." Look at the state of Zahra. And Zahra, despite being in such a painful state, her love for Ali, she says, "Fizza, where is Ali?" Fizza responds, he said, "They took Ali." Zahra gets up and she has one hand on her stomach, her pierced stomach, and one hand holding Hussein. Zahra, Hassan and Hussein leave the house. They go after Amir al-Mu'mineen.
and they see Amir al-Mu'mineen being dragged in the streets by these la'een individuals. Zahra clutches onto her husband Ali. Some narrations mention that when Zahra caught up with Ali and when Zahra held Imam Ali, that this same la'een individual said to Zahra, if you do not let go of Ali, I will make you let go of Ali. Zahra said no. This la'een individual said again once, Zahra, I'm telling you, let go of Ali. She refused again, and this la'een individual says, this is the last time I will ask. Zahra refused to let go of Amir al-Mu'mineen. Then some narrations mention that after this calamity of Zahra, this la'een individual wrote in a letter to the Khalif. He says, I raised my hand to the sky and I brought it down on the cheek of Zahra. He said, I don't know how hard I did this, but when I raised my hand was trembling. This is the corruption in the mind of this la'een individual. This la'een individual does this cursed action. Zahra, let's go of Amir al-Mu'mineen. Zahra goes to the place where she has been lamenting for Rasulullah. Imam Ali knows what she is going to do. Imam Ali tells his companion, go and tell Zahra something. Zahra is in this place where she has been lamenting for her father Rasulullah. This person, this companion of Amir al-Mu'mineen, comes to Zahra and says, Ya Zahra. Zahra says, what? This person says to Zahra, Zahra, do not raise your hand in dua. And Zahra says, why should I not? Did you not see how they treated me? And this person says, I would not tell you, but the order came from Amir al-Mu'mineen. Zahra said, oh, if Ali said it, I will not. This person went on to say, if you were to send the azab of Allah on these people, this earth would split in half. And this is why we see when Zahra, in Zahra's masa'ib, there is so much similarity between the masa'ib of Zahra and Hussein. If we look at motherhood in Islam, if we look at this concept of motherhood, this concept of a parent and a child, the ideal, the thing we should work towards, the perfect relationship is resembled and embodied of parenthood by Zahra and her child Hussein. Even in the masa'ibs, there is a resemblance. What is the resemblance? Who was the one who kicked down the door in Medina, and who was the one who ordered Shimra to sit on the chest of Hussein? When in Medina, it was Muhsin who passed away. In Karbala, it was Ali al-Asghar. But what are the differences? In Medina, the ribs were crushed between the door and wall. In Karbala, Abu Abdullah's ribs were crushed between the hooves and sand of Karbala. And we see that in Medina, Abu Abdullah was with Zahra. Abu Abdullah accompanied Zahra to get Amir al-Mu'mineen. In Karbala, Zahra was with Hussein. It is said after the calamities of Ashura, when it was the time of Sham Ghariba, in this time period, Zainab was looking around for all the children. She could not find Sakina. She looks into the distance of the desert and she sees a child. She sees a woman and she says, maybe this woman is with my Sakina. She walks into the distance of the desert. She reaches this woman and she says, thank you, woman. May Allah bless you for taking care of Sakina. This woman turned around and said, Zainab, have you forgotten your mother Zahra? Zahra was with Hussein. ألا لعنة الله على قوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أيها انقلب ينقلبون. Let us ask Allah subhanahu wa ta'ala, whilst we are in this time of lockdown, quarantine, of COVID-19,
that it does not have an impact on the spirituality and the walaya we have under Amir al-Mu'mineen. This walaya cannot leave us, otherwise there is nothing differentiating us from our other, brothers in faith. This walaya is what strengthens the bond we have with each other. This walaya is what will make the army of Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farjuhu al-sharif. We cannot let go of this walaya, so I'm begging you in this Muharram, in this Safar, do not let go of this azadari, because this azadari will help you. It's for you. And we are showing, that we feel the pain over the pain of Abu Abdullah's loss. Let us keep this firm within ourselves, firm within our souls. And let us remember Marhuma Nazma bai with one more surah al-Fatiha. Al-Fatiha. Thank you very much, Kazim, for that short majlis and Masaib. May Allah reward you and inshallah continue the hard work that you're going through, and inshallah may Allah increase in your tawfiqat to serve the community as well as serve the family. We'll now have Ziyarat Ashura by Ali Raza Rajani, followed by a short munajat Marsiya on Ma by Gulamabbas Rajani. So slight change to the program. We'll have Ziyarat first, and then we'll have the munajat on Ma after that. I'd now like to invite Ali Raza with a loud salawat. And if I can request you, if you can face towards Qibla, if you can stand, then please stand for Ziyarat. And if we can pay the respect for Ziyarat Ashura. Wa Muhammad wa Ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ثار الله وابن ثابت والوتر الموتور، السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وإشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاتبا، ولعن الله ابن مرجانا، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتاله.
عليك بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي يكرم مقامك وأكرمني أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي يكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع أهل السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيامي حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام.
اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن إصابة التي جاحدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني، وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا، ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانا وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. If you can go into sajda for the following. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Thank you for that recitation, beautiful recitation of Ziyarat Ashura, Ali Raza. I think that's come to the end of the program. We were going to have a mankabat, but unfortunately unable to do so due to unforeseen circumstances. So I'd like to thank everyone for joining us for today's program. Before we end, if I can ask you all to recite Surah Fatiha again and 3 times Surah Ikhlas for Marhuma Nazma bai Gulamabbas Karmali Rajani. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Again, once again, thank you all for joining us. Inshallah, we can have future programs to remember our marhumin when it comes to their yearly dates, inshallah, and we can arrange that virtually and do that for, inshallah, for all of our marhumin. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.